عندما استولى الإسبرطيون على أثينا، أصرت قرطاجة على الصمود والاستبسال حتى الموت أمام روما، والتاريخ حافل بصفحات كثيرة عن شعوب استماتت في النضال، ودول شجاعة تفيض بالكبرياء آثرت أن تفنى وتموت وألا يبقى لها أثر. ملخص كتاب مذكرات تشرشل، تأليف وينستون تشرشل، بصوت حسام المناصير. حمل هتلر الكثير من الكراهية للدول المنتصرة في الحرب العالمية الأولى، وغضب بشدة لموقف بلاده المهزومة في تلك الحرب، لذلك انخرط في الشأن السياسي حتى وصل إلى حكم ألمانيا. ومنذ تلك اللحظة بدأ في تطوير الجيش الألماني وتزويده بمختلف الأسلحة في سبيل الثأر لبلاده ممن هزموها، وتدريجيا راح ينقض المعاهدات التي وقعتها بلاده ويهدد أمن جيرانه في ظل تباطؤ من حكومتي فرنسا وبريطانيا في حسم الأمور، فتأخرتا في اتخاذ خطوات عقابية ضد هتلر. فكانت تلك بداية الحرب العالمية الثانية، وتعد مذكرات تشرشل من أهم الوثائق التاريخية التي تصف وتناقش أسباب ونتائج هذه الحرب، وهي توفر للقراء نظرة مفصلة على واحدة من أكثر اللحظات المحورية في تاريخ بريطانيا والعالم. فلم تكن الحرب مجرد معركة بين دولتين، بل كانت أيضا فترة عصيبة ساهم فيها تشرشل باتخاذ قرارات جريئة أثرت على العالم بأسره، وذلك ما ستكشفه لك العناوين الآتية. الفصل الأول. أعلنت بريطانيا وفرنسا الحرب على هتلر الذي كان في أوج قوته بعد احتلاله لبولندا. استطاع هتلر أن يصل إلى حكم ألمانيا مطلع ثلاثينيات القرن العشرين. كان يحمل الكثير من الكره تجاه الدول المنتصرة على بلاده في الحرب العالمية الأولى، فسعى إلى تطوير الجيش الألماني، وبالفعل امتلك سلاح طيران هو الأقوى في أوروبا، وأعاد التجنيد الإجباري، وقام بإنشاء حصون على الجبهة الشرقية لنهر الراين الذي يفصل الحدود الفرنسية عن الألمانية، مما شكل اختراقا صريحا لمعاهدة فرساي التي وقعتها ألمانيا عقب الهزيمة في الحرب العالمية الأولى. لكن فرنسا وبريطانيا لم تتخذ ضده أي إجراءات عقابية حينها، إذ كانت كل منهما تمر بأوضاع اقتصادية لا تسمح بحرب أخرى، الأمر الذي دفع هتلر إلى التمادي في تصرفاته العدوانية، فسعى إلى احتلال الدول المجاورة. بعد التحالف مع موسوليني رئيس وزراء إيطاليا، احتل هتلر النمسا تحت شعار حماية الأقلية الألمانية. وفي تشيكوسلوفاكيا نادى الحزب النازي المدعوم من هتلر بحكم ذاتي أدى إلى اضطرابات وفوضى في البلاد، الأمر الذي استغله هتلر، فحشد القوات على الحدود الألمانية التشيكية واستعد للحرب. لكن قادة بريطانيا وفرنسا وإيطاليا اجتمعوا بهتلر في ميونخ ووافقوا على طلبه بضم إقليم السوديت التشيكي لألمانيا، على أن تكون تلك آخر طلباته في أوروبا. لكن هتلر الطموح لم يكتفي بذلك، وواصل العدوان حتى ابتلع تشيكوسلوفاكيا بأكملها، مما شجع حليفه موسوليني على احتلال ألبانيا. الانتصارات المتتالية لهتلر وموسوليني في أوروبا دفعت روسيا إلى عرض خدماتها على الغرب. تعهدت بحماية دول أوروبا الشرقية من الغزو الألماني المحتمل، ولكن عدم ثقة الأوروبيين في روسيا الشيوعية أعاقت تلك التحركات، مما دفع روسيا إلى عقد معاهدة عدم اعتداء مع ألمانيا لمدة 10 سنوات. هكذا أمن هتلر الجانب الروسي فقام باحتلال بولندا، وهنا أعلنت بريطانيا وفرنسا الحرب على ألمانيا في سبتمبر عام 1939، وكان ذلك بالتزامن مع عودة وزيرا للبحرية. الفصل الثاني. نجح هتلر في احتلال فرنسا وبلجيكا وهولندا، وقام بهجمات جوية عنيفة على بريطانيا. عندما توليت منصب وزير البحرية أصدرت الأوامر بتعزيز قواتنا البحرية في بحر الشمال، وخاضت سفننا عدة معارك ضد القوات الألمانية في المحيط الأطلسي. من جهة أخرى قام الحلفاء في فرنسا بتعزيز قواتهم على الحدود مع ألمانيا، بينما نشرت روسيا قواتها في دول البلطيق، وقامت باحتلال أجزاء من فنلندا بهدف حماية حدودها. وكان تعاون النرويج معنا واستغلال بحريتنا لشواطئها سببا رئيسا دفع هتلر إلى احتلالها، ليتواصل الزحف الألماني نحو بلجيكا وهولندا التي لم تصمد أي منهما. هنا قرر الملك عزل المستر تشامبرلين عن رئاسة الحكومة وتكليفي بمنصب رئيس الوزراء بدلا منه. على الجبهة الفرنسية استطاع الجيش الألماني خلق ثغرة تسلل من خلالها إلى داخل الأراضي الفرنسية. كنت أتمنى أن لا ينضم موسوليني لهتلر ويعلن الحرب علينا، لكن ذلك لم يحدث، ودخلت إيطاليا الحرب في يونيو عام 1940.
فقامت إيطاليا بالهجوم على فرنسا عبر جبال الألب. وبعد عدة معارك بحرية وجوية وبرية، تمكن الجيشان الألماني والإيطالي من هزيمة فرنسا التي سقطت في يد الألمان. أما روسيا فقد اجتاحت عددا من دول البلطيق مثل إستونيا ولاتفيا، واقتطعت أجزاء من رومانيا عملا بالمعاهدة التي أبرمتها مع هتلر. كانت الفترة التالية لتلك الأحداث من أصعب اللحظات في تاريخ بريطانيا، إذ وقفنا وحدنا تقريبا أمام الألمان الذين سعوا بكل الطرق إلى احتلال بلادنا. فقد خططوا لاجتياحنا بحريا، ولكنهم فشلوا في ذلك بسبب أسطولنا القوي، فلجأوا إلى الغارات الجوية العنيفة التي دمرت العديد من المنشآت والموانئ البريطانية. وصل الأمر إلى أن قصفوا سطح البناية التي أقيموا فيها. مع هذا تحملت بريطانيا كل ذلك، ولم تستسلم لهتلر الذي استمر في توسعه في القارة، فاحتل يوغوسلافيا والمجر. كما وتعرضت قواتنا في مصر وليبيا لخسائر كبيرة أمام الألمان بقيادة الجنرال رومل، ولكن الظروف بدأت بالتغير للأسباب التي سأخبرك بها الآن. اقتباس. وكانت سياسة هتلر العدوانية لا تعتمد على القوة العسكرية، بل تعتمد على الخلافات الناشبة بين فرنسا وبريطانيا وعلى شدة خوفهما. الفصل الثالث. أعلن هتلر الحرب على روسيا، واعتدت اليابان على الأسطول الأمريكي، مما خفف الضغط على بريطانيا. بعد فشل هتلر في احتلال بريطانيا، خطط لاحتلال روسيا عبر بولندا، وكان قد أجل هذه الخطوة إلى صيف عام 1942 بسبب الثورة التي قادها جوزيف تيتو ضد الاحتلال الألماني ليوغوسلافيا. قام الألمان بمباغتة الروس ونقض معاهدة عدم الاعتداء، فتقدمت قواته مئات الأميال داخل روسيا، وقامت بحصار مدينتي ستالينغراد ولينينغراد. ولكن الروس صمدوا ولم يستسلموا، ولم يكن أمامنا في ذلك الوقت إلا دعم روسيا التي لو انهزمت أمام هتلر لن يتمكن أحد من إيقافه لاحقا. أرسلنا إليهم المعونات العسكرية عبر القطب الشمالي في أشهر الصيف، وعندما تجمدت المياه وتعذر إيصال المساعدات، قمنا باحتلال إيران وإيصال المساعدات من خلال أراضيها. تواصل الدعم الأمريكي لنا، إذ اقترح الرئيس روزفلت مشروع قانون يسمح بإعارتنا الأسلحة لحين انتهاء الحرب. على الجانب الآخر، فوجئ الجميع بما فعله سلاح الجو الياباني الذي دمر الأسطول الأمريكي في ميناء بيرل هاربور، مما دفع الولايات المتحدة إلى إعلان الحرب على اليابان. هكذا بدأت عدة معارك بحرية في المحيط الهادي ضد اليابان. صحيح أننا خسرنا سنغافورة، لكن فشل اليابان في السيطرة على جزيرة ميدواي جعل قواتنا المشتركة تتحول من حالة الدفاع إلى الهجوم. وفيما يتعلق بالحرب في أوروبا، فقد كنت على يقين بأننا سنحقق النصر بعد انضمام روسيا والولايات المتحدة لنا، ورحنا نخطط لفتح جبهة جديدة للحرب على ألمانيا من الجنوب عبر البحر المتوسط لنخفف الضغط على روسيا وبريطانيا. وبالفعل تمكنا من هزيمة رومل في ليبيا، ثم قامت قواتنا بالإنزال في الجزائر حتى سيطرنا على الساحل الشمالي لأفريقيا بالكامل. ستلاحظ فيما يأتي أن قوات الحلفاء أصبحت قادرة على تغيير المشهد العسكري لصالحها في أوروبا. الفصل الرابع. كانت هزيمة الأسطول الإيطالي في البحر المتوسط وخروج إيطاليا من الحرب بداية النهاية لهتلر. بعد السيطرة على الساحل الإفريقي، تقدم أسطولنا في البحر المتوسط، فاشتبك مع نظيره الإيطالي. تمكنا من السيطرة على اليونان وإرجاع الإيطاليين نحو صقلية التي سيطرنا عليها في يوليو من عام 1942، لتبدأ بعد ذلك سلسلة مكثفة من الغارات الجوية على الأراضي الإيطالية، الأمر الذي دفع الملك الإيطالي فيكتور إيمانويل الثالث إلى استدعاء موسوليني وعزله. لكن هتلر لم يتخلى عن صديقه، فقام بإرسال قواته لاحتلال روما، وعزز من وجوده في البلقان، فانخفض الضغط على الجبهة الغربية، مما سهل علينا استعادة فرنسا لاحقا. خلال تلك الفترة حاولنا استقطاب عدد من الدول المحايدة مثل تركيا، فطلبنا منها إعلان الحرب على هتلر، لكنها رفضت. كما تفاهمنا مع روسيا بشأن تقاسم النفوذ في اليونان والبلقان وأوروبا الشرقية. وانتقلت قيادة الجيش الأمريكي في جنوب المتوسط من الجنرال مارشال إلى الجنرال آيزنهاور، فتتالت العمليات ضد الألمان من عدة جهات، إذ قامت قواتنا بالاستيلاء على روما وكامل الأراضي الإيطالية. وتمكن الروس من صد الألمان الذين تراجعوا إلى ما وراء الحدود البولندية. وفي الشمال تمكن الجنرال آيزنهاور من عبور بحر المانش وإنزال القوات في فرنسا، إضافة إلى نجاح الإنزال الجوي على ساحل النورماندي الفرنسي. إلى جانب ذلك تواصلت العمليات في أوروبا الغربية، إذ تمكنت قواتنا من استعادة العديد من المدن الفرنسية والبلجيكية،
كما نجحت في تحرير باريس من أيدي الألمان بعد قتال عنيف استمر لأكثر من شهرين، وانتهى بانسحاب الألمان لما وراء نهر السين. بذلك بقيت ألمانيا وحيدة في الميدان، وباتت هزيمتها وشيكة. اقتباس: اتضح لهتلر أن عليه أن يدفع الثمن غالياً للغلطة الكبرى التي ارتكبها في محاولة احتلال روسيا عن طريق الغزو. الفصل الخامس: تمكن الحلفاء من هزيمة ألمانيا واجتياحها قبل أشهر من استسلام اليابان. بدأ تقاسم الغنائم مبكراً من قبل روسيا التي راحت تضع على كل دولة تدخلها حكومة شيوعية تابعة لها. حدث ذلك في رومانيا وبولندا والمجر، كما دعموا انقلاباً عسكرياً في اليونان تصدينا له بعنف حتى استعدنا السيطرة هناك. على الرغم من السلوك الروسي، كنا مضطرين للجلوس معه للاتفاق على عالم ما بعد الحرب إلى جانب الولايات المتحدة. فناقشنا العقوبات التي سنفرضها على ألمانيا من جهة، كما وضعنا حجر الأساس لمؤسسة دولية تحفظ الأمن والسلم العالميين بقيادة الدول المنتصرة في الحرب. كان هذا بالتزامن مع الانتصارات المتتالية في الشرق والغرب، إذ تمكنت قواتنا في الشرق من هزيمة اليابانيين في خليج ليتي قرب الفلبين في أكتوبر من عام 1944، وتم استعادة مناطق في الصين وجزر الهند الشرقية وتحريرها من الاحتلال الياباني. كما واصلت قواتنا في الغرب تحرير الأراضي البلجيكية، وانتصروا على الألمان في معركة الراين، مما جعل قصف الأراضي الألمانية أسهل من ذي قبل. وبعد سلسلة من المعارك في إيطاليا، تمكنت قواتنا من السيطرة على جنوة وميلان، مما دفع بالإيطاليين إلى القبض على موسوليني وإعدامه شنقاً. ولم تكن أوضاع هتلر أفضل حالاً من صديقه، فكانت ألمانيا تتعرض للهجوم من عدة جهات، فزحف الروس من الشرق حتى وصلوا العاصمة برلين في 27 من أبريل عام 1945. كما تمكنت قواتنا من دخول ألمانيا عبر الحدود الفرنسية، الأمر الذي قاد إلى انتحار هتلر ليخلفه كارل دونيتس الذي وقع على معاهدة استسلام ألمانيا. لذلك انتهت الحرب في أوروبا بينما قاومت اليابان حتى يوليو، فما كان من أمريكا سوى استخدام أحدث أسلحتها لحسم تلك الحرب، إذ استخدمت القنبلة الذرية لأول مرة، فقامت بإلقاء قنبلتين على مدينتي هيروشيما وناكازاكي في 6 و9 من أغسطس، الأمر الذي دفع اليابان إلى التوقيع على معاهدة الاستسلام دون قيد أو شرط. وهكذا انتهت الحرب الأكبر في تاريخ البشرية، ليبدأ صراع جديد بين الديمقراطية الغربية والشيوعية الروسية في السنوات التالية للحرب. فقرة بارزة من الكتاب. وبعد استسلام العدو بلا قيد أو شرط، أحس الظافرون والخاسرون على حد سواء براحة لا توصف. أما بالنسبة إلينا في بريطانيا والإمبراطورية البريطانية، إذ كنا الوحيدين الذين خضنا الحرب في أول يوم فيها حتى آخر يوم، فلقد كان هناك معنى لانتهاء الحرب يفوق المعنى الذي يحمله لأقوى حلفائنا وأكثرهم بسالة. الخاتمة. يتبين لقراء مذكرات رئيس الوزراء البريطاني تشرشل أن أحداث الحرب العالمية الثانية، التي كان هو وحكومته من أبرز الفاعلين في سير أحداثها، قد انقلبت بشكل دراماتيكي ومتسارع لصالح دول الحلفاء الذين تعاونوا في صد توسع ألمانيا النازية وإيطاليا واليابان في أوروبا وأفريقيا وجنوب شرق آسيا. هذا الانقلاب كان مرده العديد من العوامل، مثل دخول الولايات المتحدة في الحرب، وصمود الاتحاد السوفيتي في وجه الغزو النازي، والسيطرة على ساحل شمال أفريقيا والبحر الأبيض المتوسط. هذا كله أدى إلى تشتت قوى دول المحور وانحسار مناطق نفوذها تدريجيا، وصولا إلى هزيمتها واستسلامها بشكل نهائي.